المسؤولية أيضا. إلى جانب المجال العام فإن المشهد الأكاديمي في البحر بحاجة إلى صوت شجاع يوضع في هذا السياق. فالكثير ولا أقول الكل من حملة الدكتوراه الجدية وغير الجدية يعتقدون أن الدار نقطة هي مكانة اعتبارية وربما اجتماعية، وأنها من أجل نشر التهاني في الصحف وكتابة المقالات الصحفية أو المشاركة في ندوات وفعاليات اجتماعية دون تجديد أو مقولات جديدة، وإن الدار نقطة هي نهاية المشوار، والآن على المجتمع أن يرد اعتبارا اجتماعيا بحاملها. في هذا الموضوع، ولكن حقيقة نستطيع أن نعمل أيام دراسية كثيرة جدا، ولكن بحاجة نحن أن يكون لنا اقتراحات عملية نخرج بهذا اليوم الدراسي. استوقفني حقيقة تجربة تركية تجربة غنية جدا. بدأ يأخذ الطلاب، هذا طبعا الدكتور سمير وإدارة المدرسة الأهلية الدكتور سعيد، بدأ يأخذ الطلاب من الصفوف السابعة ويعملوا لهم امتحانات اللي هي نمط الشخصية، ويبدأ يوجهوا الطلاب بموضوع القيادة، كقيادة إدارية، كقيادة تربوية. نحن بحاجة، وأنا بقول جزء المدرسة الأهلية وبعض المدارس هنا تستطيع أن تكون متنهض في هذا المشروع، وأنا رأيي طبعا وإن شاء الله أنه أيضا إدارة الصندوق تكون بمساعدة ومنهجية هذا الطرح حتى نخرج طبعا ونخرج بتوصيات عملية. على انه اليوم كثير طب يوم دراسي شو بنستنتج منه؟ يوم دراسي مثل هالايام الدراسيه. اذا هذا اليوم الدراسي وكل شيء اللي هو فيه امور تنفيذيه اذا نستطيع ان ننفذها على ارض الواقع، نحن استاذ نفس المحور. المعنى النقدي لانتشار الفكر، يعني بمعنى تبشر النظر لما كيف بعالج كلمه تشاؤم، مش بالمعنى ان اتطير من شيء، لا، المعنى العميق تبع التشاؤم الموقف النقدي. والمعنى الاخر هي التربيه للعزيمه، يعني التفاؤل الارادي هي التربيه للعزيمه، هي التربيه للتربيه. فنحن بنعيش يعني في محل اللي فيه كل وقت يعني سميناها عصر السرعات الفائقه، يعني كل ما حولنا يتغير ويتغير يعني بوتيره بسيطه لانه وتيره فائقه. يعني هذا بذكرنا كمان بالنقاش اللي كان عن العولمه، يعني طب شو في جديد في العولمه؟ ما زمان كانت في عولمه. طب في انفعاله في مساله فهم القيادات لحقيقه الدوله، يعني حقيقه في احيانا لما تستشعر ان هناك في صعوبه في تغيير قناعات، يرجع لمسألة إنه علمناها في السنة الأولى في الجامعة، مرات كانت محاولات يائسة للتغيير في قناعات القيادة والمدراء، نوصل لفكرة أنا بعتبرها صحيحة بدائية ولكن على الأقل بتحكي في واقع معين إنه منهيج مش لازم يكون منهيج، إنه الإنسان طبعه إذا فيش عنده هاي القناعات إنه قدرة على التغيير وقدرة على المبادرة وقدرة في التأثير، على أن كان في هنالك حالات اللي صعب جدا نأثر فيها ونغير فيها. محاولة مني لتقدير النقاش النظري اللي طرحه الدكتور أيمن في مدخل سريع. طبعا هنالك لما عند الحديث عن الإدارة التربوية والقيادة التربوية ممكن نفصل في واحد من التعريفات البسيطة فيما بين الجانب الإداري والجانب القيادي، في انه الجانب القيادي هو مسؤول عن مستوى صنع السياسات وصنع الرؤى وصنع الاستراتيجيات بما يفهم او يفسر في القياده التحويليه. بالمقابل هناك قيادات او مدراء الاكثر دورهم اجرائي. كما اختصرت امور ثانيه. الرؤيه والرساله واضحه وضعت من قبل السياسي ومن قبل الفنكشنال خلينا نسميه او المهني، ويتم تطبيقها على ارض الواقع من خلال برامج وفعاليات المكالمه. طبعا الاداره الجديده
احنا الاداره الجديده الموجوده احنا راح نعيش مع 5 سنين، فتم وضع خطه استراتيجيه ل5 سنوات، خطه استراتيجيه تم قبولها من خلال اداره البلديه الحاليه من خلال طبعا مراقبه التوقعات، وضعنا بعض النقاط، وبعدها اتفقنا على خطه عمل استراتيجيه ل5 سنين القادمه. مصطلحات ممكن تكون جديده على بهم شعبي، ممكن تكون جديده على واقع اداره على واقع اداره الولايات المتحده، على واقع مؤسسات داخل الولايات المتحده. نتحدث عن تضميد ثقافه تنظيميه داعمه. الذين يتفقدون يسهرون من اجل الركي والرمى والقيود وتحدي المصاعب من اجل رفعه ابنائنا، وذلك من خلال الايام الدراسيه والمؤتمرات والابحاث. وكما تعلمون ايها الاخوه الافاضل بان مجتمعنا العربي في المفاهيم وباقي المدن والدول العربيه يعاني من الكثير من التحديات والمصاعب التي توجب علينا العمل والبحث بهدف تقويم وتطوير واقع نظام تدريب قيادات تربويه ناشئه.